اليوم le rendez-vous beauté متاع فيدي، نهار كامل باش تعديه في اكويا سكر. Bonjour. Bonjour، مرحبا بكم. عايشك. Alors عندنا rendez-vous ال candidate متاعنا فيدي. مرحبا بها. اليوم باش تقد شعرها، باش نصبغوا شعر، باش نعملوا soin pour ses cheveux وشنو اخر، كل شيء باش نعملوا كل شيء. كل شيء، كل شيء. مرحبا بكم في اكويا على سكرة. Merci beaucoup. تفضل معايا. اكويا هو espace exceptionnel، كل شيء فيه conçu باش المرأة ترتاح وتزيد تحلى. Des soins spécifiques, des produits de qualité و des équipes de professionnels، كل وحدة spécialisée في domaine معين. وفي ال bar à ongles اكويا، les meilleurs spécialistes في l'onglerie، اللي وحده فيهم باش تتلهي بيدين فيدي. من الاول soin باش نحيو ال cuticule وال peau morte، ومن بعد gel en poudre sur ongles naturels يزيد يقوي الظوافر مليح ويحضرهم لل vernis permanent. يدين فيدي بينو افين واحلى. شعر فيدي مترشق في les pointes، شايح وناقص برشا لهوة، هذاك علاش باش يعملوا لها في اكويا soin hydratant ما يخليش الشعر يزيد يترشق، بالعكس يزيد من l'hydratation تاعو من ال racines حتى لل pointes، وما عادش يفيش وتبان الشعرة تلمع وصحية أكثر. اليوم تبارك الله ال candidate نتاعنا شعرها مليان طويل، ال qualité نتاعو محلاها. Bon، قصينا les pointes. Bon، هي قصت قبل ما تجي l'émission في les pointes، نقصت شوية في المحروق، mais مازال فما شوية محروق. عندنا quand même نشوف مش لون واحد. عندها déjà زوز الوان. عندها زوز الوان، voilà. Donc الحاجة اللي لازمك تعرفها اللي هي ان شاء الله باش تعرس bientôt، donc ما نحبوش un changement changement changement، باش نحبوا في عرسها تتبدل quand même كيما اي عروسه تونسية تحب تتبدل في عرسها. نحب juste نحييو اللون. اللون. Donc نبدلوا شوية ال look، voilà. Donc انت شنو نجموا نعملوا؟ شنو تقترح علينا؟ باش نعملوا لها un marron glacé، باش نحاولوا نوحدوا اللون اللي في شعرها هذا، خاطر déjà عندها زوز الوان، ونحاولوا نحفوا لها شوية في شعرها. نبداو normalement. ان شاء الله. نبداو. شعر فداء طويل وغزير، اما فيه زوز الوان وزيد فيه برشا شعر ابيض، باش توحد la coloriste اكويا لون الشعر وتغطي les cheveux blancs ب couleur في ال marron glacé، لون يقرب برشا للون ال naturel متاع فداء. المشكل هو كونه شعر فداء ديما ملموم وقليل برشا فين تحلو، ومع هذا رفضت رفضا قاطعا تعمل coupe بالسيف باش قنعناها تقص les pointes المترشقين. Donc بدينا بال soin، عملنا soin لشعرها. عملنا soin hydratant خاطر هو شعرها déjà شايح شوي. Donc غذلنا الشعر وعطانا هو نتصور ال brillance اللي في الشعر، ومن بعد عملنا coloration totale باش غطينا زوز الوان في شعرها، وقصينا شوية تونا les pointes، ماخذه في الخاطر على الاخر، معناتها ياسر كبرت قلبك معها، خاطر انا تصورت باش تقصروا باش يولي لهنا مع ال wavy، mais bon المهم هي فرحانة فرحانة فرحانة. هكا حتى المراية ما خبيناها لكش، فماش effet surprise خاطر فماش un changement كبير، vu que عرسك ان شاء الله bientôt وانت ما حبيتش تبدل برشا. En tout cas la couleur محلاها، خرجت عليك وتيتك، لون عينيك ولا واضح وصح. يعطيك الصحة عايشك. يعطيك الصحة. ميرسي عايشك. صحة. يعطيك الصحة عايشك. صحيح le changement كان ينجم يكون أكبر وال résultat أحلى برشا، لكن احترمنا رغبة فداء اللي حبت ال changement الكبير يصير في عرسها. اساسا ال candidate نتاعنا تحضر في عرسها، donc عرسها dans quelques mois pour ne pas dire dans quelques semaines، donc معاملين عليك باش تعطيها quelques idées، باش تقولها شنو هما les tendances السنين les mariées. هو مروه ديما بالطبيعة je prends en considération le choix و le souhait نتاع la mariée في le style de maquillage اللي هي تحبه bien sûr. Sinon خاطر ديما كل عروسه تستخيل روحها كيفاش باش تطلع ليلة عرسها، donc فما اللي يحبوا فاتح، فما اللي يحبوا غامق، ومن بعد نشوف انا وياها نقول لها مثال ويتيك هكا هكا. بالنسبة للسنة la tendance 2020 make-up glowy، les paillettes، un maquillage frais doux، معناتها هكا. Surtout بالنسبة للفداء les traits نتاعها ياسر fins، donc ما تحتاجش برشا حاجات هكا، برشا maquillage contouring برشا وكل، donc زيد. Bon زادت تبارك الله على طبيبتها، راهو هي وجه الله وحد عليه وما شاء الله عينيها وكل شيء في بلاصتو، اما حتى طبيبتها زاد تبارك الله عليها. ارتحنا من les taches، رجعنا فيرنا شوية في الكريم تاع الوجه. تصور معناتها المكياج اللي باش يجيها اليوم والا que ce soit في عرسها باش يجيها مزيان وهي باش تخرج تبارك الله. ان شاء الله ان شاء الله. Donc نعملوا حاجة soft هكايا اليوم، شوية paillettes، حاجة rosée plutôt هكا fraîche. D'accord, OK. المهم خرج لنا السر اللي فيها. هنا هنا. Donc نبداو. حاضرة؟ حاضرة. يلا. غمض عينيك. ايه hop là. مزيان على الاخر. بالحق رديتوني عروسة. ميرسي عايشك. صحة. النهار اللي عديته في دافي أكويا بدلها بالكدا، بالرغم اللي أقنعناها بالسيف باش تتجرأ وتتبدل شوية. الليلة في ال Regency Tunis Hotel، équipe السر اللي فيك باش تحضر في داف ال look jour H. فدا اللي رجعت تعمل عمرها، وجهها ما عادش فيه taches، نقصوا les rides، فورمتو ولات أفين وأحلى. Les cheveux blonds والالوان اللي كانوا في شعرها تنحاو، توا كل شيء فيها jeune و frais. في روبتها HA ولات في des tendances وظهرت عليها الانوثة برشا. في لوكها جديد باش تقابل فداء امها وحماتها اللي جاو من صفاقس باش يقابلوها بعد ما تبدلت. ايش حالك؟ باسة ايش حالك؟ Ça va؟ اللهم صل على النبي. ما شاء الله عليك. عايشك. عليك عليك عليك. صح صح. لاباس؟ ايش قالك في كلمتك؟ اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. ما شاء الله. سمحتي وين كان الزين هذا؟ كان مخبي. وين كان مخبي هذا؟ خرجناه في السر اللي فيك. ايه تبارك الله تبارك الله. ما حبتش هي لا محالة تبدل حتى شيء الحقيقة. احنا حبينا نخرجوها ازين من الزين. ازين من اللي كان. هي ما حبتش. قلت لها شوف c'est une occasion باش حماتك ورويجلك ان شاء الله يشوفوك اليوم مزيانه وفي عرسك يشوفوك مزيانه مرة اخرى، فهمت؟ في look اخر شيء. لا لا ما انا quand même على جنب كل شيء ماشية توا. حتى والله تبدلت. Pour de bon بالحق توا على جنب ماهيش في ذلك كانت. تبدلت. تو نشوفوا راي الخطيب. لا الخطيب يقول لنا صراحة معناها تبدلت برشا. تبدلت à part كما قلت لي taches تبدلت. لا لا اي باهي، المهم انتم فرحانين وهي فرحانة وهذاك المفيد. يعطيكم الصحة. تبارك الله عليها. لا هي تبارك الله عليها ومحلاها وتقتل بالزين الحقيقة. اماني قلت لك انا الحاجة الوحيدة اللي حبيتها خاطر كي شفتها قلت معناتها في دي نجم تخرج منها potentiel كبير، معناتها عندها potentiel كبير وتنجم تخرج منها حاجة ياسر مزيان. اي نهزها نسرقها من عندكم باش نبدلوا ال tenue ولا قبل ما نمشي باش نعطيها les cadeaux نتاعها. هذه un chèque cadeau من عند ماهي Femme Beauty Center. تكمل في ال suivi وتزيان وتحلى من اليوم وغدوه وتحلى وتحلى وتحلى. Donc هذه chèque cadeau من ماهي Femme Beauty Center، تمشي لطبيبتك وقت اللي تحب. وهذه زاد cadeau من عند اكويا. تمشي وقت اللي تحب زاده ودلل روحك. ميرسي. وقت ما تحب زاده. هاي حاضره باش نشوفك الخطيب وباش نسال رايي باش نشوفوا تبدلت ولا هو يعطيني الصحيح. انا نعرف اللي امك باش تقول لك محليك وتبارك الله وتبدلت. لا لا، شوف تبدلت ما غير حتى شيء. اسمعني، هو الزين مانيش باش نحكيو عليه على خاطر تبارك الله والله واحد عليها وربي يهنيها وان شاء الله بدو لازم تقعد شوية تتبدل العرس شوية برا. ربي يفضلها. المهم انتم عجبتكم. بارك الله عليها ولا pour de bon معناها، تبارك الله بسم الله عليها. فدا في روبتها strass de dress féminine ومزيانه، لون ال robe وال coupe متاعها ظهروها افين واحلى، كلها ثقة في روحها وتغزر المراية من غير حتى ادنى مشكل. باش تقابل فدا خطيبها اللي حبها كيف ما هي وقبلها بكل شيء بالباهي وباللي هي مش قابلته في روحها. اليوم خطيب فدا باش يشوف خطيبته من غير lunettes ومن غير حوايجها الواسعين عليها. اليوم باش يشوف خطيبته كيف عمره ما شافها قبل. عسلامة. عسلامة عسلامة. شكون هذه؟ Ça va؟ لاباس؟ لاباس عليك؟ شنو امورك؟ Ça va. شنو احوالك؟ صحة صحة صحة. عندك البوزداقة؟ هاي. اي تفضلوا. احسنت يعيشك. شيء كبير هذا، ما عرفتهاش هذه. ما شاء الله عليها. زياد. ماناش باش تعمل اش تعمل في العرس كي باش تشوفها؟ اقوى من هكا تخرج في العرس زعما؟ ما خلتنا نعملوا لها شيء. okay انا اللي باش نشوفه باش نقول له باش نقعد بيك. اسمع، تعرفش كيفاش تو نقدموا العرس برا، تبارك الله عليها ما شاء الله عليها في كل شيء. لا هي تبارك الله عليها. في ال look وفي المكياج وفي الروبه، الروب زاده زينة برشا. المهم عجبتك، donc ظهرت لك تبدلت. اكيد تبدلت. شنو اللي ظهر لك تبدل فيها ترى؟ والله style المكياج اول مرة نشوف. هاي. الروب هذه زاده اول مرة style نشوفوا بها هكاك. شعرها زاده، couleur شعرها هذا زاده مزيان. البلاله تخرجوا عليها. كل شيء عجبك. وعينين كل شيء كل شيء. اي فدي احكي لنا على l'expérience نتاعك. والله تجربة باهية برشا ومزيانة، حاجة زادتني de plus في حياتي. نقول لكم ميرسي ليكم انتوما وليك انت مروة و spécialement دكتور ايناس القلال. المهم نحينا les taches. نحينا les taches. زاد ال centre كامل، البنات الكل اللي يخدموا غاديكا في ال centre. وزاد هوني centre اللي عملوا لي المكياج واللي لبسوني الغوب هذه المزيانة، بالحق خرجت السر اللي فيا. المهم هي فرحانة، انت فرحان، امها فرحانة. معناتها انا كان فما حاجة souci بالنسبة لي هي les taches هيك هما اللي مقلقينها. والمهم هي فرحانة، ان شاء الله ربي ربي يسهل لكم وان شاء الله بدو بتمام وان شاء الله بالهنا وان شاء الله يا ربي يتعدى العرس كيما تحبوا انتم واكثر، وان شاء الله تتبدل وتخرج مزيانه وازين من هكا ان شاء الله. ان شاء الله وكهو voilà. donc مرحبا بكم، تشرفونا ان شاء الله كلكم bien sûr باش تجيو بعدنا في العرس، نجيبوا l'équipe معانا بالحق toute l'équipe ونعملوا لها ال relooking في العرس. مرحبا بكم. هذا cadeau بالحق مرحبا بكم في صفاقس وتنورونا. يعيشك، ميرسي، يعيشك، بارك الله فيكم. جيتكم من بعيد انا زاد. احنا نجيوك ملا نرجعوا l'invitation، انت قبلت l'invitation جيتنا، احنا نرجعوا l'invitation ونجيو نفرحوا. malgré من بعيد جيت ونشطحوا ونعملوا كل شيء. باش نحبكم. هيا عزيزتي خبوسك انا. أول ما قابلنا فدا كانت مستعدة نفسياً 30% للعرس. فدا اللي كانت متخبية ورا lunettes كبار، حاشمة من les taches اللي في وجهها، هاربة من les remarques متاع الناس، متخبية في حوايج واسعين و des gilets باش تغطي الكرش. اليوم فدا نحات les lunettes وقبلت وجهها على خاطر صفا بالقدا وتنحاو les rides اللي كانوا يظهروها تاعبة وأكبر من عمرها. فدا باش تزيد تضعف وباش تزيد تحلى بفضل des équipes حبوا يفرحوها ويحققوا لها حلمها، حلم عرس تكون فيه أحلى عروسة كلها ثقة وزين.